السلام عليكم البنات. اليوم غادي نقدم لكم واحد الماسك فعال للبقع تاع الوجه. سي تري افيكاس، سي ا باز دو الفول اللي هو البوا شيش، الفول موليني فينمون دونك سا سوا ميكسي، لو ميي اللي هو اللي كنقوليه بالعربيه إلان، وعرق سوس. اي بي سميتو المكون الثالث الرابع ديالنا هو الحليب غبره وان يوغورت لما نسمي دانون يكون دايز بشي نهار ولا يومين ولا هذا بحال ديالي انايا دايز ب5 يوم. فوالا كتقط المقادير اللي عندنا، كتقطعي لا الحليبه ديالي غزالات، كتقطعي عرق سوس كتاخدي منه معلقه، الفول كتاخدي منه معلقه، داك إلان كتاخدي منه معلقه، وهذاك الغزالات ديالي داك الحليب غبره كتاخدي منه معلقه، شويه الزين، كتخبطي واحد دانون ياغورت طبيعي كتقبتي منه، كتقبتي كتبقاي كتميكسي. ومن الاحسن البنات هو انكم بحال فاش بغيتو ديروا الماسك ديالكم دير ان بوتي غوماج، تقبتي بحال مثلا بطاطا تسلقيها تمعكسيها وديريها على وجهك. انا كنصح لانه كاين الناس اللي كيقولوا في اليوتيوب تقبتيها وديريها وديرها مع السكر وديري، لا، قبتيها بطاطا بوحديتها تسلقيها مزيان معكسيها. فاش تمعكسيها قطعت لها لوجهك واحد 5 دقائق قبل لا تنشف. قبتي بديتي ديري بحال دورات هكا ليديك هكا تحسي ديك لا بو مورت كتهبط، ديك الجلده الميته كتهبط ديتي الاولى كومسا. داك الماسك ديالك هذا اللي قلنا لك كديري الماسك ديالك كتخليه في وجهك حتى ينشف مزيان وابخي كتبقاي كتفزكيه داك النص كيسكيجر، كتفزكيه شويه بالماء وكتبقاي ديري بيديك، كتبقاي ديري هكا ان ساكل هكا، تبقاي ديري بحال كتعاودي تحيدي، لانه الفوائد ديال الياغورت لانه فيه دوك لي بروبين اللي هما كيعطيوك شنقول لك تيرطب الوجه. والحليب بيان سور لانه عندك الفول كينشف لابو، خلينا ما ننساهاش. داكشي درنا الحليب، داكشي درنا دانون، الحليب ودانون كيرطب لك لابو. ومن وراء فوالا ومن وراء كما قلت لك الماسك ديالك كتنشفي وجهك مزيان، كديري من وراء لو غوماج كتنشفي وجهك مزيان، كديري لو ماسك ديالك. فاش كتكملي لو ماسك ديالك كتحيدي داكشي كلشي، كتمسحي وجهك طابوطون، ما تمسحيش وجهك وانت كتكرجي في الوجه، وكتبقاي من وراها تديري يا اما زيت اللوز اللي عندك، مع زيت اللوز كتديري زيت العود، مع زيت العود كديري اي كريم عندك في الدار. ما تنسيش تفرعي راسك، لا خاص نقلب على هذه ميسيبي غيان كديري. ولا كنتي معكازه بحالي انايا خلطي كل المكونات كلهم وديرهم في قرعه بحال ما انا دايره هكذايا، ديرهم في قرعه. وكندير هذا الماس كنديرو 2 fois par semaine، مره حتى 2 في السيمانه كافي بالقسم العظيم، لانه انا كانوا في عندي دي تاش وعانيت منهم سنين، وكانوا قالوا لي راه ما عمرو غادي يحيدوا، وما عندي مشكل. مشيت عند ديرماتو ما خليت فين مشيت، ديرماتو عطاتني دي تريتمون وجهي كيولي احمر مزنب، وابخي هير اكسبوزا للشمس وارى لك لا عليك ترضاي. نشوف تشوف داكشي كيولي تيشعشع وكيولي حالتي وجهي عاوتاني، وكان ديبريمي وحالتي حاله. اشنو اللي نفعني هو ما نكذبش على ربي، هاد الماسك كنديرو كنت ديك الساعات كنديرو في الاول كنت كنديرو 2 fois par semaine، ودروكا وجهي دوك لي تاش كلهم سبحانك يا جليل بحال توزعت فوالا توسع. واللي كيشوفني ما كيقوليش وا ميرا كومون سا سباس وجهك ولاش درتي لي زعما ما بقاش داك وجهك مالو تحرك. عرفتي ديك الساعه اللي شافني تيقول مالكي لاباس اش طرا لك بنت تيتخلع. فوالا الوغ دابا الحمد لله الا ما قلت له راني فيا الطبيب حتى حد ما كيرد ليا البال. ودروكا سانسيرمون وليت كنديرو انا 1 fois par semaine
ما تنديروش باقي دو فوا باغ سيمين، كنديرو اون فوا باغ سيمين ورد ليا لابو تاعي نقيه. ولا الملتقى ان شاء الله بحول الله غادي نوريكم وصفات اخرين عندي بزاف على الوجه بزاف، لانه كما قلت لكم عانيت بزاف من تصبغات الجلد سورتو في وجهي. ما غاديش نقول لكم فوالا سيتي اون فوت دون ديرماتولوج كي ما في ان بيلينغ، وكنت سافرت و جو سوي اكسبوزي، تحققت لي وجهي تقريبا شي بلوس كو 10 ans انا كنعاني من التصبغات تاع الوجه، ولكن الحمد لله بهذه الوصفات الطبيعيه هي اللي استعملت، والحمد لله اللهم لك الحمد وجهي صفى ليا. كنتمنى لكم امسيه سعيده، كنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلبكم، كنبوسكم من قلبي وكنقول لكم الى الملتقى ابيانتو ان شاء الله بحول الله. ما تنسوناش بتعليقاتكم الغزاله اللي كبحالكم بيان سور. كانت شي حاجه بغيتو شي وصفه سبيسيال شي حاجه خليوها لي في الكومونتير، ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم. Je vous dis à bientôt Inch'Allah. Je vous embrasse très fort. Je vous souhaite une bonne fin de journée, une belle soirée. Et on se dit à bientôt. Ciao, ciao.